سأقول لك سراً، فأنا أعرف أنك تحفظين السر. حين عشت فيك سمعتك تسألين كيف يكون أنفي وشعري ورائحتي، تنتابك ألف فكرة. وأذكر تلك الدمعة حين حضنتني ونظرت إلي، لن أنسى أبداً تلك النظرة. عرفت في لحظتها أن حضنك يختصر كل الأسرة. علمتني أول خطواتي، نطقت اسمك أول كلماتي. وأذكر كيف فرحت فرح الدنيا عندما عديت للعشرة، ورأيتك تبكين حين بكيت، رأيتك تبكين ألف مرة. أمي، إن فقدت شيئاً أركض إليك، فأنت في حياتي بطلة، شفتاك تداوي كل خدش صغير وكل وجع كبير، تكفيني منك قبلة. صوتك سيبقى ضميري، ودعاؤك سيسكت صراخ تفكيري، ورائحة ثوبك تفوق بدفئها العطر. سأقول لك سراً، فأنا أعرف أنك تحفظين السر. حبلنا السري لم يقطع أبداً، طويل طويل هذا الحبل الخفي، حتى حين أطير وحدي وتجعلين مني امرأة حرة.